كيف نقدم بيض السمان للطيور، وهل هو أفضل ولا بيض الدجاج؟ خليكم معي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال؟ عساكم بخير دائما فين ما كنتم. اليوم نبغى نتكلم عن حاجة جديدة، بيض السمان. استخدموه بعض الناس وبعض الشعوب كعلاج طبي، وهذا أمر مدون في التاريخ. ليش بالذات بيض السمان؟ بيض السمان يحتوي على بروتينات عالية ودهون عالية في نفس الوقت، معادن مختلفة وعناصر مضادة للأكسدة، لأنه بيض السمان مصدر غني بالفيتامينات B12 B2 B1، ومش بس حتى فيتامين A، بل إنه هو فيه له 6 أضعاف فيتامين A اللي موجود في بيض الدجاج. لو تبغاني أعدد لك راح نقعد من اليوم لحد بكرة. حديد، نحاس، مغنيسيوم، فوسفور، كالسيوم، معادن أساسية، أحماض أمينية، وأكيد سيلينيوم. ولأنه يحتوي على الحديد والبوتاسيوم فهو يرفع من قوة عضلات الطيور وأجنحتهم، لكن فيه له دهون مرتفعة أكثر من بيض الدجاج. يعني معنى كذا مفروض ما نقدم بيض السمان للطيور بكثرة، لأنه ممكن لو قدمته بشكل مكثف أو أكثر من مرة في الأسبوع ممكن يحصل عندهم تشحيم، لأنه مثل ما قلت لكم في نسبة دهون عالية، وهذا شيء أمر كويس يساعد الطيور الضعيفة إنها تقدر تسترد صحتها وتسترد جسمها وعضلاتها، وفي نفس الوقت تسترد مناعتها. ويقولوا علماء المختصين في أحياء الطيور إنه بيض السمان يعد من الوجبات اللي تفتح الشهية عند الطيور. القيم الغذائية اللي موجودة في بيض السمان تعادل 3 إلى 4 مرات أكبر من بيض الدجاج، فنجد أن البروتينات فيها 13% بالمقارنة مع 11% في بيض الدجاج، وكذلك برضو يحتوي على 140% من فيتامين B1، أكثر ثراء من بيض الدجاج. في ناس تفكر أنه هذا وسخ وأنتم بكرامة أو فضلات في البيض، لا، هذه كلها صبغات يسموها بلفريدين، تترسب هذه الصبغات على قشر قبل عملية وضع البيض. وعلى فكرة بيض السمان يعتبر من أفضل أنواع البيض اللي ممكن تقدمه للطيور أو حتى للإنسان. طريقة تقديمه ما تختلف أبدا عن تقديم بيض الدجاج، ما في مشكلة حتى لو قدمناه بقشوره. من الأشياء اللي تميز بيض السمان عن أنواع البيض الآخر هو يعتبر فاتح للشهية ويناسب الطيور الضعيفة وحتى كمان الحديثة الفقس، لأنها تحثها على تناول الغذاء وتنمو بشكل أفضل. ما في أي مشكلة لو حبيت تقدم معاه أي أنواع عناصر غذائية ثانية أو وجبات مثل الجزر، الشوفان، اي وجبات اخرى، كانك قاعد تقدم بالضبط بيض الدجاج. لكن الفروقات بس هي نفس اللي ذكرتها في الفيديو، اتكلم عن الفوائد، لكن طريقه التقديم هي نفس تقديم بيض الدجاج. شكرا لكم لمتابعه هذا الفيديو، نشوفكم ان شاء الله فيديوهات جايه، في امان الله.